تعتبر جزيرة القيامة أو جزيرة الفصح واحدة من أغرب الجزر الغامضة في العالم، والتي أثارت لعاب الكثير من المؤرخين والباحثين. كان أول من سكن هذه الجزيرة هم المستوطنون البولينيزيون، حيث أبحروا إليها عبر النجوم وأطلقوا عليها اسم رابانوي. ولكن عند وصول الأوروبيون إليها عام 1722 أطلقوا عليها اسم جزيرة الفصح، وبالتحديد عندما اكتشفها المستكشف الهولندي جاكوب روجيفين، والذي عمد إلى تسميتها بهذا الاسم لأن تاريخ وصوله إليها وافق يوم عيد الفصح الكاثوليكي. جزيرة الفصح هي موطن لواحد من أكثر الألغاز إثارة في التاريخ، وهي تلك التماثيل الضخمة المتجانسة المسمى مواي. تلك التماثيل العملاقة منحوتة من الحجر البركاني، يبلغ ارتفاع كل منها 10 أمتار، ويزن كل تمثال 100 طن، وهذا ما يجعلها بلا شك نجوم تلك الجزيرة التي تنتمي جغرافيا إلى بولينيزيا وسياسيا إلى دولة تشيلي. بدأ الخبراء والعلماء يتساءلون كيف تمكن السكان الأصليون قبائل رابانوي من نقل صخور تزن تقريبا 100 طن إلى أماكن مختلفة على الجزيرة. في البداية اعتبروا أن القوى البشرية هي الطريقة الوحيدة لتحريك التماثيل، أي أنهم اعتمدوا على قوتهم الجسدية لبناء وتحريك تلك التماثيل العملاقة. لكن بعد فترة وجيزة عثر الباحثون على آلات مدفونة، مما يعني أن الرابانوي استخدموا الحبال والزلاجات الخشبية لنقل التماثيل، رغم أنهم على حسب اعتقادهم أنهم بدائيون. قد كان الرابانوي يعتقدون أن هذه الأحجار والتماثيل المتراصة تحسن خصوبة التربة وتضمن الإمداد الغذائي. إن اختفاء حضارة الرابانوي غامض مثل تماثيل الموايا التي بنوها، تشير بعض الادعاءات إلى كارثة بيئية سببها السكان أنفسهم أدت إلى هلاكهم، أو ربما بسبب حرب أهلية بينهم، أو وصول المستعمرين الأوروبيين كان هو السبب. في يوم من الأيام ربما يتم اكتشاف جميع الألغاز التي تحيط بهذه الرؤوس الحجرية الرائعة، التي يبدو أنها تأوي في صمتها تاريخ شعب سحري ومختلف. لكن في الوقت الحالي هناك شيء واحد مؤكد: كان سكان جزيرة الفصح مهندسين بارعين ومبتكرين، حتى بدون أدوات وتكنولوجيا متقدمة ومتطورة.